السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام. النهاردة معانا غسالة توشيبا كانت بتخربط النشافة. الخربطة ديت مرة شوف حضرتك عملت ايه. أكلت البودي بتاع البانيو بتاع الغسالة. طبعا مرة هتبدأ تاكل الجنبين دمت، وساعات بتاكل الجنب ده كمان، وتبدأ تنزل مية على الموتور بتاع التنشيف. طبعا هيحرق الموتور ويعمل مشاكل كتير. الموتور كانت السوست بايظه اتغيرت، وكانت الكاوتشه بايظه هنغيرها لسه. المهم الفيديو بتاعنا النهارده عن ان احنا نلحم المنطقه دي. اول حاجه هجيب قطعه بلاستيك اهي بنفس المسافه اللي انا عايز اغطيها عشان ما تنزلش على موتور التنشيف. الحاجه التانية ان انا مش هصنفرها، يعني هنضفها من الاتربه اللي عليها، لان الاتربه دي بتعمل زي طبقه عازله كده، بقطر بسلك مواعين باي حاجه اعملها. طبعا فيه بلاستيك، وفيه حاجه اسمها فبر. البلاستيك بياخد وبيدي، انما الفبر لو انا عملته كده بقوم مكسور على طول طائر. البلاستيك ما بيقبلش اللحام. هنعملها بحاجه طريقه سهله جدا، مش هنستهلك اي حاجه ان شاء الله، نوفر معاك بعض اهو. هجيب مفك واجي على البوتاجاز واسخن البتاعه بالمنظر ده كده. هحطها على البوتاجاز واسخنها مع بعض باذن الله على نار هاديه، وبسخنها بالمنظر اللي حضراتكم شايفينه ده. طبعا ينفع اعملها على قطر، المفك افضل، لان المفك يسخن ويفضل مسخنها معايا لحد ما اروح هناك. طبعا انا بجيب الغسالة المطبخ عشان المفك يلحق يسخن ما يبردش معايا. هستنى لما تبدأ تسيح، واقوم واخدها بالظبط وحطيتها على على المكان اللي انا هلحم فيه. لو انا مش متمكن من اللحام قوي، ممكن اميل الغسالة على الجنب اللي هي فيها اللحام. لو انا متمكن واخد بالي طبعا، لان من دي لو وقعت ما ينفعش امسكها لان بتبقى سخنه جدا، ولو وقعت على البانيو واتثابت ممكن تخرمه. فنخلي بالنا، يعني في حاجه بتبقى حساسه شويه. اهو بدات تسيح، ما بستعجلش كده، بدات تسيح اهو. باجي كده اهو، ايوه بالمنظر ده كده. هي لما تبرد هتمسك نفسها اهو. ايوه مسكت خلاص. لما فك لانه لسه سخن اهو، بنيم الغسالة اهو. كل ما تبقى الايد مظبوطة. طبعا الايد لسه هنعمل لها حتة تانية، انما الفكرة كلها كلها واحدة. الحتة الكبيرة ممكن نعملها على على مرة أو اتنين. البلاستيك سايح اهو، كل ما يبقى سايح يمسك معايا بسهولة أكتر. هنعمل الحتة دي تاني عشان مينفعش تسيبها كده مفتوحة. كده تمام ان شاء الله اتقفلت. طبعا لو انا عايز كده كده بتبقى متغطية. المنظر العام لو مضايقني ممكن بمكوة لحام وامسح الحاجات الزيادة دي. طب ما عملتهاش بمكوة لحام من الاول ليه؟ لان عشان نلحم لازم البلاستيك ده يسخن واللي جاي يسخن. فده عشان يسخن على البوتاجاز تجانسوا مع بعض اهوت، وهتمسك. هسيبها بقى لما تبرد. لو انا حبيت احسن المنظر دهوت بمكوة اللحام واسويها. ما حبيتش وسبتها على كده، مفيش اي مشكله. اهم حاجه غرض عندي ان ما ينزلش ميه على موتور التنشيف. ده كان الفيديو بتاعنا ان شاء الله النهارده. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.